فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا صلى على حضرة النبي. ما شاء الله. لا ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. لا صلى على حضرة النبي. الله أكبر. ما شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. لا على حضرة النبي. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل عليه يا حضرة النبي. يا مولانا الله يقويك يا مولانا. اقرأ باسم ربك الذي خلق. صل عليه. خلق الإنسان من علق. عليه الصلاة والسلام. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله.